السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. تحت طلب العديد من المتتبعين اللي معايا في الصفحة جبت لكم الموديلات اللي راكم تحوسوا عليهم تاع شتاء وخريف 2024. كما نشوفوا حطيت لكم الموديل الاول وراح نزيد نحط لكم ان شاء الله في فيديوهات واحد اخرين les modèles اللي تاع خريف وشتاء 2024. بالنسبة للعرايس اللي معانا في الصفحة كما تشوفوا هذا الموديل شباب بالبزاف، فيه عده الوان، مخدوم بالقطيفه royale كما رانا نشوفوا في ال rose. كاين تاني كما قلت لكم عده الوان، وراح نحط لكم الصفحة ديالهم في صندوق الوصف، وكاين توصيل لجميع الولايات. ان شاء الله يكون نال اعجابكم الموديل الاول اللي حطيته لكم كما راكم تشوفوا. دمتم في رعاية الله وحفظه، وانتظروني في موديلات اخرى ان شاء الله.